نحن اليوم بتشرين مثل ما شايفين بالحقلة، طقس كتير كتير حلو. ما بعرف عندكم الطقس كيف، مش عارف شو بدنا نجيب، عم نجيب عشبة. شو اسمها العشبة يا لينا؟ اسمها هندبة، هندبة وحميضة. لا في عشبة تانية احنا بنجيبها، شو اسمها؟ هاي اللي بتعمليها عشة. شو؟ بلغصوم. ما بعرف، بس كثير كثير عشبة مفيدة. نهار حلو، بس حلو، بس هو كثير كثير قوي. ما كان في صح لما انا جيت من البيت ما كان في هيك هوا قوي. هاي كيفكن؟ نحن عنا طقس كتير كتير حلو مثل ما شايفين من تشرين بالحقل، فلقينا الشمس كتير حلوة، فقلنا عشان نجي ننتشر نجيب خضرة. مش عارفة شو ما بيطلع معنا من الأرض حنجيبه. حبيت لكم هاي واتمنى لكم نهار حلو. بس هيك أنا ويارا وماما لينا عم نجيب من الأرض عشب. ما بعرف عندكم أنتم كيف الطقس، يا رب يكون حلو. حبيت لكم هاي وأمسية سعيدة لكم. باي. هاي بقوزي، أنا اليوم الطقس كتير كتير حلو، جينا على الحقلة عشان ننتشر. ما بعرف انتو كل حدا عندكم الطقس كيف، نحن عنا كتير كتير حلو، بس انه في هوا، في هوا قوي لانه فلا وهيك. هاي كيفكن؟ نحن عنا اليوم الطقس كتير كتير حلو. حبيت لكم هاي بهاليوم المشمش الحلو. فنحن جينا ننتشر، ما هيك يا يارا؟ فلقينا الطقس حلو، حبينا اليوم ننتشر ونجيب، ما بعرف شو بدنا نجيب، حنشوف شو في بالارض اليوم، شو بيطلع معنا. يا رب تكونوا كلكم بخير. ما بعرف عن حدا انتو فيكم طقس عندكم حلو، نحن عنا كتير كتير حلو، في هوا قوي بس كتير حلو. حبيت لكم هاي وبتمنى لكم نهار حلو. انا جيت حتى اتصور انا وحصان، لقيت الحصان فيك ما في، يمكن بيشيلونا اوقات من هون. المرة الماضية اجى لعندي، اجى لعندي بده ياكل. المرة الماضية شو كان حلو. بعضهم من ريحتنا الحلوة. دايما نحن الطقس كتير حلو، نستغل الطقس الحلو ونطلع، لأنه عنا قليل ما تشمس، خاصة بالشتاء تلج، فلما تشمس الدنيا ننتشر بالحقل. جورج مستنفر بده ياكل، جوعان. شوفوا كيف عامل، وصل لهون قالوا جاع. بس انا بدي لانه ما رأيت الحصان. مثل ما شايفين طقس كتير حلو، وبنستغل الشمس لما تطلع علشان نطلع ننتشر بالحقل. بس متضايقة لأنه الحصان ما لقيته، منه هون. المرة الماضية صار يجي لعندي وصرت طعمه، يمكن بشيلوه من الطقس الوقت. لقيته فك. حبيت لكم هاي مثل العادة، دايما دايما أوقاتكم حلوة. يارا راحت بعيد لقيت حالها بعيدة عاد رجعت خافت. بينت لكم أكيد. يارا راحت بعيد. لقيت حالها بعيدة عاد رجعت خافت. بينت لكم اكيد. نحن كل حدا منتشر بمكان. هاي ماما لينا وجورج عم بيقهر فيها، جورج بده يروح على البيت ياكل، وهيارة هونيك ان شاء الله تكون مبينة. كثير حلو الطقس بس الهوا قوي، نكشنا نكش. لحدا يقعد بالبيت، هو الطقس كتير حلو هيك.